متاكدة ان بزاف منكم ما كيعرفوش الوصفة ديال افنوزن اللي غنوجدوا اليوم واللي معروفة بها المنطقة الامازيغية في الجنوب الشرقي. بسم الله، اودي الله يعطيني الصحة وخلاص. سجلي عندك الوصفة وتبعي معايا المقادير. كنز كيف العادة ما نساتناش وصيفطات ليا هاد la box باش تقول ليا وليكم سنة امازيغيه سعيده. الوصفة ديال اليوم غنديروها بالكسكس الكامل اللي غني بالالياف واللي مطحون بطريقة تقليدية على الحجر. نديرو كسكسو ديالنا في قصريه ونزيدو عليه زويته د العود، نبسبسوه مزيان ونزيدو عليه الماء بارد ونخدموه مزيان باليديدات. نديروه في كسكاس ونردوه يتفور التفويره الاولى، من بعد نزيدو عليه الماء بارد ونحلوه بيدينا مزيان ونعاودو نردوه يتفور التفويره الثانية. نحلو الكسكسو ديالنا مزيان بالمعلقه، نزيدو عليه les épinards، ولكن في الجهة الجنوبية الشرقية راه كيديروا الفصه، البصيله الخضريه مع القزبر والمعدنوس مقطعين. العطريه غتلقاوها مكتوبة بالتفاصيل في صندوق الوصف. معلقه السمن مع زويته العود من الفوق. نخلطوا الكسكسو ديالنا وردوه يتفور التفويره الثالثة. نديرو la présentation ديالنا بزلافه ديال زويته العود في الوسط ونقدموه لناسنا وحبابنا بالصحة والراحة. اسكاس مباركي.